نحن كانت في اجتماعات مع السيد عزيز لدراسة بعض المشاريع اللي هي تتعلق بالبيئة وتدوير النفايات والنظافة في الإمارة. فجينا في المناسبة هذه الطيبة ونتابع الموضوع فرز النفايات، فشفنا افتتاح اللي شفتوه مثل ما أنتم شفتوه، يعني أنه مبادرة طيبة وجانب إلكتروني حديث يطبق في الدول العربية. فإن شاء الله تكون يعني فرصة لتعاقد مع شركة أوزون ويكون في فرصة عمل لإخواننا وأهلنا، يعني اللي هم البسطاء اللي هم يشاركونا، والمثقفين كذلك، المتعلمين، أصحاب الخبرات، أصحاب هذا كذلك تكون لهم نصيب في الجانب هذا، جانب طيب يعني. Je voudrais féliciter le Maroc et le groupe Ozone qui ont la même vision que la Côte d'Ivoire, qui en ce moment est en train d'expérimenter également un premier centre de valorisation et d'enfouissement technique avec une composante tri. Donc nous sommes confortés dans notre option et nous sommes surtout heureux parce que le groupe Ozone est désormais implanté en Côte d'Ivoire avec la gestion de 4 localités pour la propriété de ces localités. Et nous souhaitons que pour les années à venir, des propositions soient faites au gouvernement de Côte d'Ivoire. C'est vrai qu'au niveau de l'agglomération d'Abidjan, nous sommes en train de trouver des solutions qui sont mises en œuvre aujourd'hui. Mais nous avons une superficie de 322 000 km² avec de grandes agglomérations productrices de déchets. Et nous voulons aujourd'hui que les Ivoiriens vivent autrement avec leurs déchets. Et que ces déchets-là aient une seconde vie. Cela créera des emplois et améliorera donc le cadre de vie et la santé de nos populations. عطينا اليوم انطلاقه ديال واحد المشروع اللي سميته كما قلت لباقي الوسائل الاعلام الاخرى انه مشروع حدث بيئي ضخم اليوم كيدشن في مدينة فاس اللي حدث بيئي غير ديال المدينة ولكن حتى وطني وإفريقي، لأن بشهادة ديال الدبلوماسيين ولا السفراء والوزراء ديال البيئة اللي كانوا حاضرين معنا على رأسهم السيدة وزيرة البيئة ديال ساحل العاج اللي عجبها المشروع. احنا مؤخرا وقعنا اتفاقية معهم في ساحل العاج لتدبير 4 ديال المدن بساحل العاج، ولكن ما كانش عندنا اتفاق. طلبات اليوم اننا نوسعوا هذا الاتفاق اللي يشمل حتى شي وحده ديال الفرز. المشروع ديال اليوم انجز على واحد المساحه ديال 6 الهكتارات، طاقه استيعابيه ديالو قدره ديال المعالجه ديال 300 طن ديال النفايات في اليوم. مشروع بأبعاد ثلاثية اجتماعية اقتصادية وبيئية. البعد البيئي كيتجلى في أننا غادي ما نبقاوش نديو النفايات تمشي المطرح وتمشي عبثا، فهذيك مواد اللي عندها قيمة اللي غادي نريكيبيريوها، غادي نسولاجيو، يعني غادي ننفسوا دوك المطارح، ما غيبقاوش لها هاد النفايات وغنزيدوا لها في العمر ديالها، يعني تمديد ديال العمر ديال المطارح. البعد الاقتصادي كذلك اللي كاين هو غادي نبداو نخرجوا من هاد النفايات بعد المعالجه مواد اللي عندها قيمه، واللي قيمه هي فلوس، الكرتون، البلاستيك بجميع انواعه. بدينا كنتلقاو طلبات انه نوقعوا اتفاقيات لتزويد السوق المحلي بهذه المواد هذه، وعندنا طموح اننا نعموا هذه القضيه ونساتيسفيو ميم لو مارشي ناسيونال مادام تلقينا طلبات من الدار البيضاء وصناعيين من ديك المنطقه ومناطق مجاوره. البعد الاجتماعي والاثر الاجتماعي ديال المشروع هو هذوك الناس اللي كيشتغلوا اليوم اللي شفناهم قبيله لابسين الكسيوه، تم التكوين ديالهم تم في الوحده باش انهم هما اللي غيقوموا بداك الفرز اليدوي. الاله غدير الشغل ديالها، ولكن في الاخير غيكون فرز غيقوموا به واحد العمال اللي تم التجميع ديالهم من هذوك البعاره او الفنكاشه ولا المخاله اللي كيدوروا في الزنقه. هما اللي جبناهم دمجناهم في الشركه، درنا لهم لي كونط بونكير، درنا لهم التغطيه الصحيه، درنا لهم الضمان الاجتماعي ديالهم، يعني غيرنا حياه ديال واحد الفئه، ديال واحد المجموعه من الناس، واحد الفئه اللي كانت تشتغل معنا بموازاه معنا ولكن في الظل ما كنشوفوهاش. اليوم خدينا منهم 250 وهذا اثر مباشر، وكاين مناصب ديال الشغل اللي غير مباشره اللي تم الخلق ديالها غتكون هما من دوك الناس اللي غادي نبقاو نشريو من عندهم ولا نبيعوا ليهم، وكاين اللي غيبداو يتنظموا واحد الوحدات اللي غادي نبقاو نجمعوا فيهم ونجيبوا المركز.
ما تنساش تابونا في لاشين وتاكتيفي الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.